إخواني الحاضرين جميعا من كل المناطق اليمنية الذين كرمونا بالوصول مسافات طويلة قطعوها حتى وصلوا إلى هنا، إنني أعتز كل الاعتزاز بكل كلمة ثقة أسمعها من كل أخ، وأكد بأن كل كلمة ثقة نسمعها إنما نعتبرها سلاسل توجب علينا الحجة وتزيد علينا المسؤولية. وإذا كنا اليوم نلتقي في هذا المكان ومن كل المناطق اليمنية نهدف هدفا واحدا ونتكلم بلغة واحدة، وهي أننا نطالب أن نعيش أحرارا كراما على هذه الأرض، وأن نبني مجتمعا تسوده العدالة والحق. فإنني أعدكم بأننا سنكون إن شاء الله عند حسن ظنكم بنا، ولن نتردد ولن يخيفنا أي صعوبة في سبيل أن نحقق آمالكم ونفعلكم. إخواني، كل ما أرجوه هو أن تكون مسيرتنا مسيرة الحب والتعاون والإخاء والإيمان بالله والإيمان بحق هذا الشعب في أن يعيش حرا كريما. وهناك مندسين يريدون أن يشوهوا صورة التصحيح، هناك من يريد أن يصور التصحيح بأنه ضد فئات أو أنه ضد أشخاص أو أنه ضد أسر أو أنه ضد قبول، وأنا أقول لهم لا وألف لا، فإن التصحيح مبدأ للجميع. أكرر شكري لكم وأكرر عهدي لكم مرة أخرى ولكل الأخوة اليمنيين بأننا في طريق التصحيح وفي طريق الثورة الحقيقية وفي طريق البناء، سنسير مستبدين إرادتنا وقراراتنا من إرادتكم التي هي من إرادة الله. والسلام عليكم.